اللهم فرحة تبكي العيون وتزيل الهموم وتمحي ما مضى من الغموم. يا رب أناجيك بقلب أيوب ولست ببالغ ضره، وبدمعة يعقوب ولست ببالغ صبره. اللهم أرحني بعد التعب وأسعدني بعد الحزن وكافئني بعد الصبر. اللهم إني أعيذك قلبي من وحشة الدنيا وكدرها ومن حر جهنم وجمرها. اللهم لا تسكن في قلوبنا إلا الحلال ولو طال بنا الحال. اللهم اجعلني ممن أقبل تائبا فقبلته، وسألك سؤالا فأعطيته، وشكى لك همه ففرجته، وعلمت فضيحته فسترته. يا رب كن لي حبيبا وقريبا ولدعائي مجيبا. اللهم إني أعوذ بك من هم يسهرني، ومن حزن يكسرني، ومن تفكير يرهقني، ومن أمر يبكيني. اللهم أبعد عنا أذى الدنيا وحيرة النفس وحزن الليل وبكاء القلب وموت الضمير. اللهم ارزقنا إجابة الدعاء وصلاح الحال والأبناء وحسن الأداء وبركة العطاء. اللهم اكتب لنا محو الذنوب وستر العيوب ولين القلوب. اللهم متعنا براحة البال وصلاح الحال وقبول الأعمال، وأنعم علينا بصحة الأبدان، واكفنا شر الإنس والجان. اللهم امنحنا سترا يحجب ما اقترفناه، وعلما يزيل ما جهلناه، ورزقا يفوق ما تمنيناه. اللهم لك الحمد والشكر، أطعمت وسقيت وكفيت وأغنيت وهديت، فلك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به وأعطيت. اللهم اجعلنا من العتقاء في دار البقاء، وارزقنا الطهر والنقاء، وابعد عنا الحزن والهم والبلاء، وخذ بأيدينا فنحن في دار ابتلاء، واجعل ألسنتنا رطبة بذكرك دون رياء. اللهم سق إلينا من رحمتك ما يغنينا، وأنزل علينا من بركاتك ما يكفينا، وادفع عنا من نقمتك ما يؤدينا، وافض علينا من هديك ما يقربنا منك ويدنينا. اللهم لا تشمت أعدائي بدائي، واجعل القرآن العظيم دوائي وشفائي، أنت ثقتي ورجائي. اللهم ثبت علي عقلي وديني، وبك يا رب ثبت لي يقيني، وارزقني رزقا حلالا يكفيني، وابعد عني شر ما يؤذيني.